مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في برنامجكم نصيحة طبيب. سابقا تحدثنا عن الشخير عند البالغين وكيف يمكن يكون مجرد عرض مزعج أو مؤشر على انقطاع النفس الانسدادي النومي الذي يحمل في طياته مخاطر صحية جسيمة. ولكن هل تعلمون أن الشخير ليس حكراً على الكبار فقط، بل يظهر أيضاً عند الأطفال؟ وهنا قد يكون الأمر أكثر خطورة مما يظن البعض. النوم بالنسبة للطفل ليس مجرد راحة، بل هو الوقت الذي ينمو فيه جسده ويكتمل فيه تطور دماغه وتترسخ فيه قدراته السلوكية والعقلية. لذلك فإن أي اضطراب في النوم قد يترك بصمات طويلة المدى على صحة الطفل الجسدية والنفسية. وقد يظن بعض الآباء أن شخير طفلهم مجرد أمر عابر، لكن في الحقيقة قد يكون إشارة إلى انسداد مجرى التنفس أو حتى علامة مبكرة على انقطاع النفس النومي. الشخير عند الأطفال، أو ما قد يعرف أيضاً باضطراب التنفس أثناء النوم، يختلف في شدته من طفل إلى آخر. قد يكون عابراً يحدث فقط مع نزلة برد أو انسداد الأنف المؤقت ثم يختفي، لكن إذا تكرر الشخير وأصبح صاخباً بشكل ملحوظ، هنا يجب التوقف والانتباه. الطب يميز بين ما يسمى بالشخير البسيط أو الأساسي، وهو شخير يحدث أكثر من مرتين في الأسبوع دون أعراض أخرى، وبين الشخير المصحوب بانقطاع النفس الانسدادي، وهو الأكثر خطراً لأنه يسبب توقف متكرر للتنفس أثناء النوم، فينخفض مستوى الأكسجين في الدماغ والجسم ويضطرب النوم بشكل متكرر، مما يؤدي إلى صعوبة التركيز وتأخر النمو ومشاكل سلوكية مثل فرط النشاط أو ضعف التحصيل الدراسي. ما هو انقطاع النفس الانسدادي النومي عند الأطفال؟ هي حالة تتوقف فيها عملية النفس للحظات قصيرة ومتكررة أثناء نوم الطفل، مما يمنع حصول الدماغ والجسم على كمية كافية من الأكسجين. إن توقف النفس الانسدادي خلال النوم الطفل يمكن أن يؤثر بشكل خطير على نوعية حياة الطفل، وتمت دراسة تأثيرات الانقطاع النفس الانسدادي النومي بشكل أساسي على الأطفال الأكبر سناً، لكن يعتقد الباحثون أنها تمتد أيضاً إلى الأطفال الصغار، مثل الأطفال اللي تتراوح أعمارهم بين 2 إلى 3 سنوات. كما أظهرت الأبحاث أيضاً أن ما يصل إلى ربع الأطفال قد يعانون من شخير عابر، بينما حوالي 10% يعانون من شخير أساسي مستمر. أما انقطاع النفس الانسدادي النومي فيصيب ما بين 1 إلى 5% من الأطفال، وهو رقم قد يبدو صغير لكنه يعكس خطورة كبيرة، خاصة إذا لم يتم اكتشاف الحالة مبكراً. الأسباب متعددة، لكن السبب الأكثر شيوع هو تضخم اللوزتين واللحمية خلف الأنفية، أو ما يعرف بلحمية الأطفال. اللوزتين واللحمية هم جزء من الجهاز المناعي عند الطفل، تتضخمان غالباً بسبب التهابات متكررة أو حساسية مزمنة، وفي هذه الحالة تسدان مجرى الهواء وتجبران الطفل على التنفس من فمه، مما يسبب الشخير ويؤثر في جودة نومه. ومع استمرار المشكلة قد تتأثر ملامح الوجه نفسها، فترى الطفل بوجه مطاول وفم مفتوح معظم الوقت. أذكر طفل في 7 جاءني والده يشكو من شخيره المستمر، كان ينام وفم مفتوح طول الليل ويعاني من التهابات متكررة في الأذن، وبعد الفحص تبين أن السبب تضخم شديد في اللحمية واللوزتين. بعد إجراء العملية الجراحية لاستئصالهم تغيرت حياته تماماً، أصبح نومه هادي، توقفت الالتهابات اللي في إذنه، وحتى تحصيله الدراسي تحسن بشكل ملحوظ. لكن اللوزتين واللحمية ليست السبب الوحيد. بعض الأطفال يكونون أكثر عرضة لاضطرابات التنفس أثناء النوم مقارنة بغيرهم، مثل الأطفال المصابين بمتلازمة داون، حيث يؤدي تضخم اللسان وضعف ارتخاء العضلات مع صغر مجرى الهواء إلى زيادة المشكلة. وكذلك الأطفال الذين يعانون من السمنة
بسبب تراكم الدهون حول الرقبة ومجرى التنفس، أو الذين لديهم تشوهات في الجمجمة أو الوجه مثل صغر الفك السفلي أو الحنك المشقوق. كما تزداد الخطورة عند الأطفال المصابين بأمراض الأعصاب والعضلات نتيجة ضعف التحكم في عضلات التنفس، وأيضاً الأطفال المصابين بالربو أو الحساسية المزمنة بسبب انسداد الأنف المتكرر والتهابات الجيوب الأنفية، بل حتى عوامل بيئية مثل التدخين السلبي أو الهواء الملوث لهما تأثير مباشر. ومن المثير للاهتمام أن الأبحاث توصلت إلى وجود ارتباط بين الشخير عند الأطفال وقصر مدة الرضاعة الطبيعية. السبب الدقيق غير معروف، فقد يكون أن الرضاعة الطبيعية تساعد في تطور مجرى الهواء العلوي بطريقة تقلل من احتمالية الشخير. تشخيص الشخير عند الأطفال يبدأ بالفحص السريري والاستماع جيداً إلى وصف الأهل. يسأل الطبيب عن نمط نوم الطفل، عن وجود توقفات في التنفس أثناء النوم أو حركات غير طبيعية أو تبول لا إرادي أو حتى تغيرات سلوكية خلال النهار. ثم يقوم بفحص الأنف والحنجرة للتأكد من حجم اللوزتين واللحمية، وفي بعض الحالات قد يطلب تصويراً شعاعياً للأنف أو البلعوم الأنفي لقياس حجم اللحمية. وعندما تكون الشكوك قوية حول وجود انقطاع نفس انسدادي، قد ينصح بإجراء دراسة نوم كاملة في مختبر خاص، حيث يتم توصيل الطفل بأجهزة تسجل موجات الدماغ ونسبة الأكسجين والتنفس طوال الليل. هذه الدراسة تعطي صورة دقيقة عن مدى خطورة الحالة. أما العلاج يختلف حسب السبب. في الحالات الخفيفة قد يكتفي الطبيب بالمراقبة، إذ من الممكن أن تصغر اللحمية تدريجياً مع تقدم العمر. وإذا كان السبب هو الحساسية، فقد تساعد بخاخات الكورتيزون الأنفي أو مضادات الحساسية على تقليل التضخم وتحسين التنفس. لكن عندما يكون السبب تضخم اللوزتين واللحمية بدرجة كبيرة، أو في حال فشل العلاج الدوائي، فإن الحل الجراحي يكون ضروري. استئصال اللوزتين واللحمية عملية شائعة وآمنة، وهي العلاج الأول لانقطاع النفس الانسدادي عند الأطفال. نتائجها غالباً ما تكون ممتازة، إذ يعود التنفس طبيعي، يتحسن النوم والسلوك، ويتوقف الشخير تماماً. هناك أيضاً خيارات مساعدة أخرى مثل أجهزة ضغط المجرى الهوائي الإيجابي المستمر، وهو جهاز يضخ الهواء عبر قناع صغير يلبسه الطفل أثناء النوم ليبقى مجرى الهواء مفتوح. ورغم أن هذه الطريقة أكثر شيوعاً عند الكبار، إلا أنها قد تستخدم للأطفال في بعض الحالات اللي لا يمكن فيها إجراء الجراحة أو لم تنجح فيها الجراحة. وفي النهاية نصيحتي اليوم: الشخير عند الأطفال قد يكون في بعض الأحيان مجرد عرض بسيط وعابر، لكنه قد يكون أيضاً علامة تحذيرية لمشكلة صحية تؤثر على نمو الطفل وسلامة دماغه وقلبه وسلوكه. التشخيص المبكر والعلاج المناسب يغيران حياة الطفل ويعيدان له النوم الصحي اللي يحتاجه لينمو ويزدهر. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من حلقة اليوم وتعرفتم على مشكلة الشخير عند الأطفال وما قد تخفيه من خطورة على الصحة. تذكروا دائماً: صحتكم أمانة، والعناية بها تبدأ بالمعرفة. نلقاكم في الحلقة القادمة من برنامج نصيحة طبيب. مع السلامة.